السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن لقاح سينوفاك الصيني ضد فيروس كورونا كوفيد 19. هذا اللقاح تم تجربته في المراحل ما قبل الإكلينيكية على الحيوانات ونجح في هذه التجارب، وبعد كده تم تجربته في المرحلة الأولى على عدد من الأشخاص أقل من 100 شخص ونجح هذا اللقاح. وبعدين تم تجربته على أقل من 1000 شخص في المرحلة الثانية الإكلينيكية ونجح هذا اللقاح. وبعدين تم تجربته ما بعد 1000 شخص إلى 10,000 شخص اللي هي المرحلة الثالثة، ودي تم تجربته فيها في بعض الدول زي شيلي وزي الأرجنتين وزي الإمارات وزي مصر، ونجح أيضا في المرحلة الثالثة الإكلينيكية، وتم التصريح له بالاستخدام الطارئ ضد فيروس كورونا كوفيد 19. هذا اللقاح ثبت كفاءة بنسبة 51% ضد أعراض فيروس كورونا. وأيضا في تجربة تمت في شيلي ثبت ان هو كفاءته ممكن ان تصل الى 67%. وايضا تم التجارب عليه في عدة دول، لكن بوجه عام هو بيدي كفاءة 51% تقريبا، ولكن ضد فيروس كورونا الشديد او اللي بيحتاج الى مستشفى او الاعراض الشديدة او الفشل التنفسي او الوفاة لا قدر الله، بتصل نسبة الكفاءة من 90% ل 100%، وبالتالي درجة الحماية بتاعته تعتبر الى حد ما مرتفعة جدا في الحالات الشديدة او الحالات اللي تحتاج الى مستشفى. بالنسبة لهذا اللقاح بيؤخذ على هيئة جرعتين، كل جرعة حوالي نص سنتي، ما بينهم وما بين بعض من أسبوعين ل4 أسابيع. هذا اللقاح بيتم حفظه في الثلاجات العادية ما بين درجتين ل8 درجات مئوية، ودي من ضمن مميزات هذا اللقاح، وبالتالي التكلفة بتاعة الحفظ بتاعته تعتبر رخيصة، والسعر بتاع اللقاح يعتبر إلى حد ما معقول جدا ومناسب جدا بالنسبة للدول النامية. هذا اللقاح زي ما قلت لكم إلى حد ما فعال إلى درجة من 90 ل 100% للحالات الشديدة، لكن بالنسبة لمتحورات الجديدة زي متحور دلتا تعتبر الدراسات شغالة عليه دلوقتي، لكن إلى حد ما هو يعتبر فعال في الوقاية من متحور دلتا الجديد. بالنسبة لهذا اللقاح في دراسات معمولة عليه في الوقت الحالي عشان نعرف إذا كنا هنحتاج لجرعة ثالثة من اللقاح ولا لا. أيضا الدراسات شغالة على هذا اللقاح أيضا عشان نعرف هل هو بيحمينا من المرض ولا بيحمينا أيضا من العدوى. لكن زي ما قلت لكم هو ممكن يحصل لنا عدوى من الفيروس الأصلي اللي هو كورونا أو المتحور بتاع دلتا، لكن الأعراض بتاعته مش هتيجي قوية أو شديدة أو تؤدي إلى الوفاة. لكن ممكن اللي خد اللقاح ممكن تجيله عدوى وممكن يعدي آخرين، وبالتالي احنا بنحذر من هذا الموضوع، ان ممكن تجيلك اعراض برد او زكام او عطس تعتقد ان انت عندك شوية برد، لكن ممكن يكون ده فيروس كورونا او دلتا كورونا، وبالتالي انت ممكن تعدي الاخرين وانت مش واخد بالك لانك انت واخد التطعيم، وبالتالي الاعراض بتبقى عندك بسيطة جدا جدا. بالنسبة لهذا اللقاح لم يتم تجربته على السيدات الحوامل، ولم يتم تجربته على الناس اللي هم فوق سن 60، وأيضا لم يتم تجربته على الناس اللي عندهم إيدز. لكن طريقة التصنيع بتاعته تعتبر تقليدية،
يعني هو اساسا الفيروس يعتبر الى حد كبير آمن بالنسبة لطريقة التصنيع بتاعته. هو نفس الفكرة بتاعت فيروس بيه الكبدي، ونفس فكرة التطعيم بتاعت شلل الأطفال، اللي هي أساسا بتعتمد فيها على إن احنا بناخد الفيروس نفسه، نعمل له تكاثر في الأعضاء الداخلية للشمبانزي، وبعدين ناخد هذه الفيروسات نعمل لها inactivation، يعني بنفرغها من محتواها وناخد السطح بتاعها فقط لا غير. هو طبعا كده أصبح غير معدي على الإطلاق وغير قابل للتكاثر. بناخد السطح بتاعها فقط اللي هو بيحتوي على السبايك بروتينز، بنحقنه في الأشخاص العاديين. لما بنحقنه في الأشخاص بتحصل ان الخلايا الدفاعية اللي هي الماكروفاج تتنبه ان في جسم غريب دخل الجسم، وبالتالي بتنبه الخلايا الدفاعية اللي هي التي هيلبر، والتي هيلبر دي بتنبه الخلايا اللي هي البيتا سيلز، والبيتا سيلز بتنبه البلازما سيلز اللي بتعمل على تكوين أجسام مضادة. وبالتالي فيبقى احنا نجحنا في تكوين أجسام مضادة ضد فيروس كورونا. وبالتالي لما يخش عندنا بقى فيروس كورونا الأصلي هيجد هذه الأجسام المضادة اللي تدافع عننا ضده. وبالتالي فهو يعتبر إلى حد ما طريقة التصنيع بتاعته آمنة، ما فيهاش مشاكل، لأن احنا ما خدناش الفيروس نفسه، احنا خدنا الجزء السطحي بتاع الفيروس نفسه اللي بيحتوي على السبايك بروتينز فقط لا غير. وبالتالي فهو يعتبر فيروس ميت لا يتكاثر في جسم الإنسان. بالنسبة لهذا اللقاح يعتبر إلى حد كبير آمن، ولكن له بعض الآثار الجانبية. نذكر منها مثلا أن بعد الحقنة الأولانية أو الحقنة الثانية ممكن يحصل تورم أو احمرار في مكان الحقن، وممكن يحصل بعض الألم. أيضا ممكن يحصل أيضا ارتفاع في درجة الحرارة، أو قيء أو إسهال أو آلام في البطن، أو توعك بسيط، أو يحس الشخص إن جسمه مكسر أو إن هو منهك القوة. لكن هذه الأعراض بتاخد من حوالي 24 ساعة ل 48 ساعة وبتزول هذه الأعراض. في بعض الأحيان ممكن ندي باراسيتامول كخافض حرارة، ده بيضيع هذه الأعراض. طبعا دي تعتبر إلى حد ما أعراض بسيطة وبتحصل في معظم اللقاحات الأخرى العادية، وبالتالي فإحنا بنعتبر إلى حد ما أن اللقاح سينوفاك يعتبر إلى حد كبير آمن، لأن طريقة تصنيعه تعتبر آمنة، وفي نفس الوقت يعني ثبت أن هو اتاخد على مستوى ملايين من البشر بدون ما يدي أعراض أو مضاعفات خطيرة. طبعا بالنسبة للعدوى ما بعد التطعيم زي ما قلت لكم ممكن تحدث، وبالتالي فاحنا لازم نهتم جدا بلبس الماسك والتباعد الاجتماعي وغسيل الأيدي بصفة مستمرة. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.